السلام عليكم. الوغ في هاد الدوزيام فيديو ان شاء الله غادي نشوفو يعني شي حاجات جداد اللي نقدروا نخدموا بهم في كونسيبسيون دون بياس. دونك كيما العاده غادي نشوفو مثلا كري واحد لاباج جديده اللي غنخدموا فيها اون بياس. دونك نختاروا بياس، فوالا. دونك نفس الانترفاس اللي خدمنا بها في الفيديو اللي فات. الوغ هاد المره غادي نحاولوا مثلا نعملوا الكونسيبسيون واحد البياس. غنختاروها مثلا، غادي نجي نختاروا مثلا هاد لا بياس هادي. دونك هاد لا بياس هادي ديجا معطيين فيهم لي ديمونسيون، معطيين فيهم مسائل يعني باين شنو غدير. دونك اول حاجه كنشوفها هو كنشوف لي ديمونسيون ديال مثلا هاد المورسو ديال الماتيير اللي غيكون يعني اللي غنعملوا له هاد لونليفمون د ماتيير. دونك كنشوفوا بان مثلا لا باز فيها 112. الوغ غادي نحددو بعدا لا في دو فاس، غنقولوا بان هي هادي لا في دو فاس. دونك عندك من هنا لهنا في لا باز كاين 112 مليمتر، اي العرض ديالها هو 36 مليمتر، والارتفاع ديال لا فاس هو 50 مليمتر. دونك اول حاجه انا في اللوجيسيال نحاول ندير هاد المورسو، عاد نمشيو نشوفو لي زوطخ ديتاي. دونك باش نخلي الشكل حدايا غادي نحاول ندير هكا. الوغ بون مزيان. دونك اول حاجه كنمشي قلنا كنحددو البلون اللي غنخدمو فيه، مثلا بلون دو فاس، فوالا. دونك كنمشي لاسكيس، كنأكتيفي لاسكيس، اي بوي كنختار الشكل اللي خصني. مثلا هنا خصني في لافاس كاين ريكتانغل، دونك غادي نختار ريكتانغل وغادي نجي ونطراسي الريكتانغل ديالي. الوغ كوتاسيون، دونك غادي نمشي ناكتيفي كوتاسيون انتيليجون باش نعطيه لي ديمونسيون. الوغ هنا بشحال عندي 112، دونك غادي نقولو عطيني هنا 112. بوي غادي نمشي لهذا نقولو مثلا في لافاس، دونك قلنا 50، دونك 50، فوالا. دونك هذا هو الشكل ديالي. الوغ كنفاليدي ومن بعد كنمشي مثلا هاد الشكل هذا بغيتو يكون عنده الريفيرونس مثلا هو لوريجين، هاد البوان هادي تكون مع لوريجين. دونك لاحظتوا بان في الفيديو اللي فات ملي حاولت نديبلاسي هاد الشكل هذا كامل شنو وقع، يعني تغيروا لي ديمونسيون يعني صغار. هنا ما صغارش على حيت ديجا عطيتو كوتاسيون. دونك ملي كنفيكسي لي كوتاسيون ديال يعني لي ديمونسيون ديال واحد الفيغور ولا ديال واحد الشكل، دونك كيعطيني الحق انني نحرك الشكل كامل. دونك فوالا غنحاول مثلا هذا نحركو ونجيبو لوريجين، تيبان لي ديك السامبول راه هو صفر. دونك يعني بانك راه ديك البوان هي نفسها لوريجين. دونك وهو الشكل ديالي رجع عنده ريفيرونس، فوالا. دونك الريفيرونس في الاغلب يعني كيعاوننا باش مثلا ملي نبقاو نعملو لي زونليفمون ماتيير ما نجبروش مشاكل في بعض الحالات. دونك نحاول نتريتي شي مشكل ونحاول نعمل هاد يعني ما نحترمش هاد القضيه ديال الريفيرونس وغادي نجبرو مشكل في الاخر. واخا هادشي نشوفو ان شاء الله في فيديو، شي فيديو ان شاء الله نعدلو اللي فيه لي بروبليم اللي ممكن نلقاوها. الوغ دابا نمشيو للبوساج. دونك بوساج قلنا بان لا باز اكسكيوز باسكو عندي واحد البروبليم مع السوري. دونك قلنا البوساج شحال تكون في هاد لا باز هادي، تكون فيها 36. دونك نحاول نعمل هنايا في لا ديستانس اللي غتكون خارجه 36 مليمتر اونطري. دونك فوالا، دونك نعمل عاوتاني فاليدي باش يبان لي هنايا. فوالا هذا هو المورسو اللي غنخدم عليه، يعني اللي غنعملو لونليمون ماتيير ولا غنعملو لي شونفون. دونك من بعد غادي نمشي قلنا عندنا لي شونفون هنا جوج لي شونفون وعندنا اونليمون ماتيير. دونك الاحسن نبداو لي شونفون. فين دابا الشونفون عندنا هاد لوبسيون هادي اللي هي كونجي، غادي نجي نكليكي على هاد السهم اللي تحت منه غادي يطلع لي شونفون. دونك هاد شونفون غادي نكليكي على شونفون، غادي نجي نسيليكسيوني شكون هو لاغي اللي غنعمل عليه شونفون. مثلا في هاد لافاس قلنا هاد لافاس هي هادي. دونك هاد لاغي هذا غنعمل عليه شونفون، كنكليكي عليه كتبان لي بحال واحد الريكتونغل صفر. دونك هذا كيقول لي
يعني كيعطيني هاد لي ديمونسيون هادو والشكل الشونفران اللي ممكن يكون عندي. دونك انا بالنسبه لي غادي نقول له اعمل مثلا عندي المسافه ما بين هاد لاغيت هادي وهادي هي 50، والمسافه ما بين هنا وهنا هي 25. دونك شحال بقى لي هنا 25. دونك غنقول له هنا مثلا اما كنجي موديفي هنا كنقول له 25 فوالا، يا اما كنجي كنموديفي هنا. دونك هي يعني نفس الكازيي غير هنا في الشكل وهنا يعني في البار ديال الشونفران و 45. دونك عندي هنايا الزاويه اللي مايل بها الشونفران هي 45 دوغري، دونك هي لا ميم حتى هي هنا لا ميم. دونك فوالا، دونك غنكليكي على فاليدي. دونك ها هو الشونفران الاول فوالا. دونك غنمشي للشونفران الثاني عندو لي ميم كاركتيرستيك. الوغ غادي نجي غندور لا بيس ديالي بالموليت، غادي نجي سيليكسيوني لاغي ولا المهم سي لا ميم شوز. دونك سيليكسيوني وعاد تدخل الشونفران اولا تدخل الشونفران عاد سيليكسيوني سي لا ميم شوز. دونك غنمشي لهنا غنقول له عاوتاني نفس المسافه. دونك عندي هادي هي 25، عندي 45 دوغري ديال الزاويه. الوغ غادي نفاليدي. دونك ها هو عطاني هنايا لي دو شونفران فوالا. الا جيت نشوفهم من الجناب راه هما لي ميم. الوغ دابا بقالي هاد لونليفمون دو ماتيير. دونك لونليفمون دو ماتيير غادي نحاولو مثلا شحال عندنا هنا. دونك في هاد لونليفمون دو ماتيير عندنا في هاد المسافه هي 12، يعني في اللارجور ديالو 12، وفي الهوتور ديالو كاين 14. دونك هي هادي. دونك ما بين هاد البوان هادي وهاد لاغي هذا لاغيت دونك عندنا 14. دونك 14 مليمتر. الوغ غادي نجي نقول له مثلا اعطيني هاد الفاس هادي. دونك الا ما كنتش قادر انني ايدونتيفي شنو الفاس هادي، واش فاش غوش واش دغوات، كاينه واحد لوبسيون. دونك كنجي كنكليكي هنا غادي تعطيني مثلا كنكليكي على لا فاس وكنجي هنا كنقول له اعطيني هاد لا فاس اللي مسيليكسيوني. دونك كيعطيني نيشان. دونك هي هادي. دونك الى سيليكسيون مثلا غنجي هنا غادي نقول له اعطيني هاد لافاس هادي غادي يدور. الا بغيت مثلا هاد لافاس هادي كنكليكي عليها وكنقول له اعطيني هاد لافاس فوالا. دونك حنا اللي كيهمنا دابا هو هاد لافاس هادي. الوغ غادي نجي كليكي فوالا. دونك دابا غادي نمشي نختار عاوتاني اسكيس. علاش؟ حيت هاد لونليفمون دو ماتيير كيبان لي هنا مايل، ولكن هو نورمالمون عباره عن ريكتونغل في هاد الجهه هادي. دونك ريكتونغل كنجي كنكليكي هنا فوالا. دونك لا ميم شوز نعمل لي كوطاسيون. دونك هنا قلنا لوتور ديالو كاين 14، في اللارجور ديالو كاين 12، والمسافه ما بين هاد لاغيت هادي وهاد لاغيت هادي هي 12. دونك كنعمل نفس الحاجه. دونك كنكليكي على هاد، كنخلي كوطاسيون انتيليجون، كنكليكي على هاد لاغيت هادي وكنكليكي مثلا على هاد لاغيت كنطلع ولا نهبط. دونك لا ميم شوز كنقول له خصني 12 هنا. دونك اوتوماتيكمون هاد الفرق بين هاد لاغيت وهاد لاغيت هو 12. دونك باش ما نزيدش لي كوطاسيون كنكليكي على ايشاب فوالا. دونك دابا نمشي نعمل اونليفمون دو ماتيير فوالا. دونك نجي نشوف نجبر بان عندي لونليفمون دو ماتيير غير هنا. دونك كنقول له اترافير دو تو فوالا، اترافير دو تو غادي نزول فوالا. وها هي لا بيس ديالنا واجده. دونك كاينه واحد لاستيوس خصني ضروري نوري لكم. دونك مثلا غادي نزيد انا واحد الشونفران هنا. دونك هاد الشونفران هذا غنزيدو شونفران اخر. دونك الشونفران كاينه مثلا هنا كتجبروا بان عندنا ديستانس اونغل، كاينه ديستانس. مثلا ملي كيكون عاطيني في الشكل هنا 45 12 ولا 45 25 كنقدر مثلا نكتبها له هنا. ولكن مادام مثلا عطانا هاد المسافه هادي، يعني هاد المسافه اللي من الفوق والمسافه اللي هبط بها الشونفران اللي دخل بها يعني على هاد الفاس هادي واللي هبط بها على هاد الفاس هادي، كنستعمل الدوزيام اوبسيون اللي هي ديستانس.
افترضوا مثلا بغينا نعملو مثلا واحد الشونفران ديال 10 دونك غادي نقولو هنا 10 ومن تحت هي ديجا 10. ها هو الشونفران ديالي، ها هو بان. دونك الى عملت فاليدي فوالا، دونك هادي هي لا بياس. دونك نعاودو واحد ريكابيتولاسيون ديال هادشي اللي قلت بان الا بغينا مثلا كان عندنا في الديسان اللي مطلوب منا لونغل اللي مايل بها الشونفران والمسافه، كنقدروا نخدموا لوبسيون الاولى. اذا كان يعني عطينا جوج ديال المسافات، يعني المسافه ديال ما بين ديك لاغيط اللي عملنا له الشونفران وهاد لاغيط هذا، والمسافه بين ديك لاغيط اللي عملنا له الشونفران وهاد لاغيط هذا، دونك كنستعملوا لوبسيون الثانيه اللي هي ديستانس. دونك كنتمنى يكون الميساج كامل وصل وتكونوا فهمتوا. دونك اللي ما فهمش شي حاجه يقدر يسولني في لي كومونتير ان شاء الله. شكرا.